أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه. حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون. حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون. منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة. ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ثم صرفكم عنهم ليبتليكم. ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. إذ आगे पढ़े पढ़। पढ़ा हुआ है ना आपने पहले से ये वाली आयत नहीं पढ़ी जो अब पढ़ाने लगे। अच्छा चलो पढ़ लेते إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم إذ تس إذ تصعدون ولا تلوون على أحد ورسول والرسول إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم إذ تصعدون ولا تلوون على أحد أحد والرسول يدعوكم والرسول يدعوكم في أخراكم يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا ف- فأصابكم غما بغم ل- لكي لا تحزنوا. فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا
فأصابكم فأصابكم غم لكي لا تحزنوا فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. والله خبير بما تعملون दोबारा शुरू से पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونه إذ تحسونهم بإذنه होना पूरा करें। إذ تحسونهم بإذنه إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر حتى وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون حتى إذا فشلتم मत पूरा करे وتنازعتم बेटा। حتى إذا فشلتم मत पूरा करे। حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر بعد وت- وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم إذ تصعدون ولا تلبون على أحد والرسول يدعوكم والرسول يدعوكم في أخراكم يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم فأصابكم غما بغم لتحزنوا على ما فاتكم لكي لا فأصابكم تحزنوا لكي لا تحزنوا
على ما فاتكم ولا ما أصابكم. فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم. والله خبير بما تعملون. والله خبير بما تعملون.